السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب ميرو؟ عاملين ايه؟ يا رب جميعا تكونوا بألف خير. كل سنة وانتم طيبين وسعداء ومتهنيين. يا رب شهر الخير يعود عليكم وانتم بأتم صحة وفي أسعد حال يا رب. متابعيني حبايبي، بصوا النهارده فيديو جديد ان شاء الله. انزلوا حطوا لايك للفيديو، واللي لسه مش مشترك مع السفيرة أميرة يشترك وينورني. ومعايا هنا كمية من الطماطم كانت عاملة لي أزمة في الفريزر. كنت كل ما أجيب 2 3 كيلو طماطم أحطهم في درج التلاجة، استعمل منهم على قد استعمالي، واللي يدبل شويه او يعني احس ان هو كده استوى شويه اقوم ماسكه في اكياس وراميه في الفريزر، راميه في الفريزر لغايه ما لقيت عندي كميه اكياس وهي معموله كور كور واخدالي مساحه ومضايقاني. رحت ماسكاها، اول ما فكت رحت نازله بيها في حله وحطها على النار. لما شربت كل الميه اللي فيها خلاص بالهاند بلندر بقى، طبعا هي استوت خالص كده. بالهاند بلندر هفضل اضرب فيها هنعمها خالص خالص. بصوا انا سبت فيها شويه ميه صغيرين، ما خليتهاش شربت ميتها كلها خلاص. ودي اجمل طريقه يعني تقدري من البدايه. اول ما تجيبي الطماطم لو عايزه تخزني طماطم لرمضان يعني، اول ما تجيبي الطماطم تحطيها كده، تغسليها وتحطيها في حله على النار من غير ولا نقطه ميه، هي بتنزل ميتها وهي بتستوي على النار. عاوزاكم تكملوا الفيديو ده للاخر، لان انا عملت كورنر للصلاه ولصلاه التراويح في غرفه من الغرف، وهتاخدوا منه فكره حلوه جدا جدا. ولازم يكون الموضوع ده في المقام الاول في دماغك. شوفي بقى اهدى مكان عندك في الشقه واهدى غرفه عندك مفيش فيها رجل كتير ومفيش فيها تلفزيون ومفيش فيها اصوات مزعجه، علشان نتفرغ بقى للشويه الحلوين بتوع بعد العشاء دول التراويح. وده شهر واحد في السنه يا جماعه، مش هنقضيه اكل وشرب وتصوير ومونتاج، لا. انا بالنسبه لي شهر رمضان ولا فرجه على المسلسلات، احنا لازم ندي ربنا حقه، ويعني كمان ننبسط ونرضي نفسنا كبني ادمين. لكن هو شهر واحد في السنه، اوعي تضيعي الفرصه منك طبعا. فعلى قد ما تقدري تحوشي حسنات لرمضان اللي جاي. محدش ضامن عمره ولا ضامن ان يجي علينا رمضان اللي جاي واحنا في الدنيا. ربنا يديكم الصحه وطولة العمر جميعا، وندعي لنفسنا بالصحه وسعه الرزق وطولة العمر. طبعا طولة العمر ليكم يا رب وليا ان شاء الله ولكل حبايبنا. فكملوا الفيديو، لان اخر كام مقطع كده هتشوفوا مكان جميل ويمكن تاخدوا افكار حلوه منه، زي ما كتبتولي كلكم في فيديو الريسبشن وفي فيديو المطبخ، وعجبتكم جدا الشقه وعجبكم البيت وعجبكم جدا جدا الزينه السنه دي. ربنا يحلي ايامكم ويرزقكم من حيث لا تحتسبوا. انا بقى مسكت الطماطم دي رحت حطاهم في كيسين كده، لما يتحطوا بقى في الفريزر كده يبقوا جاهزين على اي طبخه. مره محشي طبعا، دي طماطم خلاص اتسبكت فجاهزه على الايه، على العمل على طول. كان معايا بقى هنا كيلو من كفتة الرز شارياه في ضمن المشتريات بتاعت هايبر. وعاوزه اقول لكم ان انا طول عمري، انا بقالي ما شاء الله اللهم بارك يعني 23 سنه متزوجه. فكان اول سنين جوازي كلها كانت امي الله يديها الصحه ويخليها لي، كانت هي اللي بتدق لي الكفته عندها عند الجزار اللي عند بيتنا. وكانت بتجيبها لي لغايه عندي. بصراحه كانت كل ما تيجي تزورني تجيب لي كفته معموله كده من عند الجزار مدقوقه، لاني طول عمري بسكن في اماكن ما فيهاش جزارين بتعمل العمليه دي خلاص. يعني كنت ساكنه في مدينه نصر، وكنت ساكنه في اكتوبر، وكنت ساكنه في العبور، ويعني لفيت القاهره الكبرى وضواحيها يعني من شقه لشقه. ما كانش عندي ابدا جزار بيدق الكفته ولا في اي حاجه. حتى هنا في مدينه 6 اكتوبر لما جيت اكتوبر واستقريت فيها برضو ما فيش. فلغايه بقى لما يعني اكتشفت هايبر، بقيت اقول لها يا ماما، بقت هي اللي ساعات تقول لي هاتي لي كفته معاكي من هايبر لما تجيبي. بجد يا جماعه كفته هايبر، والله ده هايبر ده المفروض اخد منه فلوس على كل الدعايه والاعلان اللي انا بعملها له ببلاش دي. بس حقيقي اجمل سوبر ماركت في القاهره بيعجبني بجد والله. لا تقولي لي كارفور ولا تقولي لي سبينس ولا حاجه خالص، هو هايبر بجد بجد. لان هم عندهم جزارين محترفين، لان يا جماعه عندهم مزارع، عندهم مزارع خاصه بيهم. فاللحوم بتبقى فريش، وكل بقى مشتقات اللحوم من لحمه لسجق لمفروم لحواوشي ايه تاني. عندهم كل منتجات تلاجة كده قدام قسم الجزارة فيها كل خيرات منتجاتهم، لبرجر لكفتة. بصراحة جزارة هايبر خطيرة، ولو انها حراقة حبتين لكن سعرها فيها. ممكن يكون جنب بيت الجزار اغلى من هايبر وتكون حاجته مش حلوة. الكفتة دي يا جماعة لا تفك ولا تكش ولا الطعم بقى، طعم اللحمة خطيرة. وللعلم دي مش لحمة جملي،
دي لحمه بقري عادي مش جملي، لكن يعني تسلم ايد الشيف الجزار اللي عاملها. عملتها في القناه كتير وقليل. انا عملت كفته الرز بنفسي، صنعتها من دقيق الرز ومن اللحمه المفرومه، وعملتها بدل المره 2 و3 على القناه. يعني من فروم A to Z، من الالف الى الياء، بالخضره بالبصل بالثوم وكله، ضربتها في الكبه. لكن لما اكون في هايبر لازم اجيب كفته الرز من هايبر. كانت الأول زمان من 10 سنين فاتوا ب50 جنيه الكيلو، 60 جنيه الكيلو، 80 جنيه الكيلو، 100 جنيه الكيلو. أنا جايباها الأسبوع اللي فات ب140 جنيه الكيلو. بصراحة هي غليت جدا لكن تستاهل فلوسها. كفتة خطيرة. لازم تتحمر في زيت غزير سخن، يعني ما يبقاش الزيت قليل شوية وتفضلي تقلبي وتجيبي يمين وشمال فيها، لا هي كده لازم زيت غزير علشان تتحمر فوق وتحت وكله. وشايفين الصباع زي ما شكلته، زي ما وفي كفته كمان تعمليها تلاقيها نفشت منك وحجمها كبر ونفشت وطريت منك في الصلصه. دي لا خالص خالص خالص، دي جميله جميله مظبوطه زي الكتاب ما قال. طبعا زي ما كنت بعمل مع امي وانا صغيره، عيالي بيعملوا معايا. كيلو الكفته ده بقى كيلو الا ربع، كلوا ربع كيلو صحه وعافيه على قلبهم، وهي متحمره. وبجد بتبقى طعمها جميل جدا جدا وهي طالعه سخنه كده من الزيت متحمره، جميله. انا بدي طريقتي بقى في عمايل الكفته، عملتها كتير وقليل وبكل الطرق، طبختها كتير. هي دي احلى طريقه واحلى طعم واحلى تيست هتاخديه من كفته الرز. معلقه سمنه بلدي على الحله، وتسيح تحطي فيها معلقه توم مفروم كبيره. التوم بتاعي بيصفر كده وتطلع ريحته، بتقومي نازله بصلصه الطماطم. طبعا رحت جره كيس بقى من الجاهز اللي انا عاملاه ده، ما انا لسه عاملاه بقى وفاهمني وبعمل حاجه فيها صلصه. بس ما حطيتش كتير، ما حطيتش الكيس كله، حطيت نصه لان دي صلصه مركزه يعني متسبكه وجاهزه على العمايل. حطيت شويه منها كده وهسيبها بس تتكتك شويه مع الثوم والسمنه. اول ما يعني دقيقتين، اقل من دقيقتين خلاص غلت كده، ولقيت نطر الإدام على الوش، رحت بقى ايه مديها ملح وفلفل اسمر ومعلقه كزبره ناشفه. هي دي توابل او بهارات الكفته بتاعتك، ملح وفلفل ومعلقه كزبره ناشفه. انا لما حطيت نص معلقه من السبع بهارات دي تجويده من عندي، لكن لو ما عندكيش سبع بهارات ما تحطيش، هي هتبقى طعمها جميل برضو، انا عشان موجوده عندي خلاص. نزلت بقى بكميه الكفته بتاعتي على الصلصه، هقلب فيها شويه وهسيبها دقيقتين على النار تشرب شويه من التخديعه او من الصلصه دي. اخلي الكفته بتاعتي دي تشرب دقيقه واحده بس على النار كده، تغلي غلوه مع الصلصه وهي تقيله كده. خلاص هغطي عليها ودقيقه واحده غمضوا فتحوا اهو خلاص. طبعا هزودها ميه سخنه من الكتل. غطي بقى الكفته بتاعتك دي بالميه، هتلاقي الصلصه بقت خفيفه معاكي. وطبعا هنسيبها تستوي. معلومه ليكوا بقى، انا الكفته ضمناها وضمنه الجزار وضمنه ان هي حلوه ومجرباها بدل المره 10، بس برضو ما تسيبيهاش كتير تغلي على النار. ما تسيبيش الكفته بتاعتك دي تستوي 100%، لا خليها 80% سوا، علشان حتى لو فاض منك ما شاء الله الكميه دي كيلو كتير علينا يعني، فان شاء الله نعيشنا وكان لينا عمر انا بكره يبقى عندي غدا كمان منها، هيبقى اللي هيفيض وفاض شويه رز كان بيها، ما فاضش هعمل كوبايتين رز سخنين وخلاص، وفضل ونعمه وعدل ومن عند الله. علشان لما تبات بقى في الصلصه دي لبكره ان شاء الله ما تطراش اكتر زياده عن اللزوم. جمال الكفته دي وانت بتاكليها تلاقي فيها عضه او قطمه كده تحت ضرسك، ما تبقاش زي الميه طريه خالص، لا لا لا، لازم تخليها مش مستويه قوي، هي اصلا بتكمل سواها في الدمعه. خلاص شويه رز بقى بالشعريه بتوع ميرو التحفه الخطير، رز فاخر على الاخر. رز مصري معايا هنا كميه 3 كوبايات من الرز، عليهم ربع كيلو من الشعريه، سمنه بلدي، حطيت شويه زيت مع السمنه عشان يفرفروه يبقى بيلمع وجميل كده. حمري شعريتك كويس وانزلي على الرز عليها في الرز، وقلبي كمان رزك غلفيه بالسمنه كويس جدا مع الشعريه. وده احد اسباب نجاح الرز بتاعك، هو الحركه دي. عملناه مليون مرة بس في الإعادة
افاده والتكرار يعلم الشطار. قلبي بقى شوحي في الرز بتاعك مع السمنه والشعريه كويس جدا، واول ما يخشخش او يشخشخ كده، يخشخش ولا يشخشخ، ايا كان، تسمعي صوت الخشخشه كده في الحله، خلاص تعرفوا ان هي اتشوح وبقى حلو جدا. تحطي الملح بقى بتاعك، كوبايه الرز بتاخد معلقه ملح صغيره. خلاص. لحبايبي بقى والبنات الجديده او العرايس اللي بيتفرجوا عليا وعايزين يعرفوا ازاي بحط مقدار الميه من غير معايير يعني، طبعا معروف كوبايه الرز المصري بتاخد كوبايه ورز، كوبايه ورز مهيسه انا، بتاخد كوبايه وربع ميه. كوبايه الرز المصري بتاخد كوبايه وربع ميه. كوبايه الرز البسمتي بتاخد كوبايتين من الميه. انا بعوايم كده بالحب وبالخبره بيطلع معايا حلو. بس هقول لكم دلوقتي، صورت لكم مقطع خاص لكل الناس اللي عايزه تعرف وما يطلعش منها الرز معجن ولا ميته كتير ولا ميته قليله. بتجيبي اي معلقه عندك، معلقه من اللي بتاكلي بيها اهي، بتنزليها كده. اول ما بصي شايفه العنق بتاع المعلقه ده، اول ما يختفي هي دي نسبه الميه، يعني ارتفاع عقله صباع. فطبعا مش هنحط صباعنا يولع ويولع مع الميه عشان نعرف نعاير الرز، لا، حطي المعلقه احسن. المعلقه ما تتلسع ولا تتحرق احسن ما صباعك ما يتلسع. نزلي المعلقه. وكانت خالتي حبيبتي الله يديها الصحه ويخليها يا رب لو بتسمعني، خالته ساميه، كنت اقف جنبها وهي عند تيتا وهي بتعمل الرز، اقول لها يا خالته مش بتعاير ازاي؟ تقول لي بحط المعلقه كده لغايه ما يتغطى المعلقه كلها اللي بنحطها في بقنا وناكلها دي. اول ما اشوف العنق بتاع المعلقه اتضرب بالميه، خلاص هو ده مقدار الرز. خدوها بقى من الناس القديمه بقى، الناس الجميله بتاعت زمان اللي كانت بتعمل كل حاجه بالبركه وتطلع عسل. هو ده، ولا تجيبي مج تعملي كوبايه كوبايه من الكاتل ولا وجع دماغ. خلاص ان شاء الله مع الاستمراريه كده ايديكي هتاخد على مقدار الرز وهتعايريه من غير ما تعملي حركه المعلقه دي كمان. في بول التقديم بقى كده حلوه، عشان انتوا عارفين العين بتاكل قبل الفم. وقدمي والبرزنتيشن والتقديم بقى والحركات كلها بقى طبعا عند ميرو بس. مش عايزه اقول السفيره اميره كتير عشان في ناس بتتغاظ، وكان ناس كاتبين لي تعليقات متغاظين قوي قوي من اسم القناه، مش عارفه ايه اللي مضايقهم بصراحه في اسم السفيره اميره. يا ستي انا سفيره في مطبخي، انا سفيره حياه جوزي وولادي، انا سفيره بيتي ورئيسه جمهوريه نفسي. ايه اللي مضايقك يا حبيبتي؟ يعني ايه اللي مضايقك في اسم السفيره اميره؟ يعني لا اله الا الله، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. الله يهديكم ويبعدكم عني يا رب. تمام. فنرجع مرجوعنا بقى وسيبكم التعليقات السلبيه دي. حطيت بقى بولة رز كده وجنبها صباعين 3 كفته، شوفي على قد ما هتاكلي صحه وعافيه، وشويه من الصلصه كده على الوش. وعاوزه اقول لكم يا سيدي يا سيدي يا عيني يا ليلي، والله طبق يتغنى له على الجمال وعلى الريحه وعلى الطعم. بصوا شايفين صباع الكفته، الصباع بصباعه تحفة خطير. الريحة كانت جايبة الجو. شوية رز مفلفلين على ابوهم والله زي الكتاب ما بيقول. شوية رز وكفتة بجد بجد يستاهلوا بق متابعيني الحلوين المحترمين. هوريكم دلوقتي مش هناكلهم مع بعض، لا انا اللي هاكل، انا اللي هاكل وانتوا اتفرجوا. بصوا اولا صباع الكفتة زي ما صبعته، زي ما حمرته، زي ما نزل فيه الصلصة، زي ما هو هتاكليه، لا كش ولا طري، لا قسر ولا طول ولا حصل فيه اي حاجه خالص. كفته مظبوطه ولحمه جميله جميله جميله، الله يبارك له بصراحه بجد، الله يبارك له الشيف. وطبعا إيه يعني المصنعيه بقى والطبخه الحلوه، لما تاخدي الطريقه صح هتاخدي الطعم الصح والتيست الصح. لو بتعملي طول عمرك الكفته بتاعت الرز دي ببصل، صدقيني صدقيني من خبره السنين والجواز اللي خد مننا رقات في المطبخ، اعمليها بمعلقه توم مفروم بس على السمنه، وانت تقولي الله يبارك لك يا اميره طول عمري كنت بعملها غلط. ما تعمليش فيها بصل خالص. هي مش بتتعامل معامله الخضار العادي، البسله والفاصوليا والملوخيه والباميه، لا، دي بتتعمل بتوم بس، بتبقى خطيره وطعمها جميل جدا. بجد كانوا شويه كفته ورز يعني حلوين حلوين حلوين، مزيكا بتغني. تعالوا بقى في المقطع الجاي ده نتفرج على الكورنر اللي عملته للصلاة. انا بصراحة اخترت اهدى اوضة عندي، هي بعيد عن الشقة كلها خالص، في اخر غرفة في البيت، غرفة نومي. كان في افتاءات كتير على ان موضوع لا ما ينفعش تصلي اصلا في غرفه النوم، او ما ينفعش تعملي فيها ركن للصلاه او للعباده او كده. انا سالت شيخ واثنين وثلاثه وعملت سيرش، لا ينفع جدا تعملي غرفه في غرفه النوم، وينفع جدا كمان تصلي فيها.
فاي حد عنده المعلومه الخاطئه دي انا بصححها لكم، ينفع ويجوز. خلاص. طبعا الغرفه دي ما فيهاش شاشه، ما فيهاش ازعاج، ما فيها، بعيده جدا. انا بشوف ناس بتصلي التراويح في نفس المكان اللي فيه في ريسبشن مثلا او في غرفه معيشه، جنبها عيالها بيسمعوا مسلسلات في التلفزيون، جنبها اعلانات رمضان شغاله جنبها. ما ينفعش يا جماعه، مش حرام بس ما ينفعش. صلاه يعني خشوع. هخشع ازاي وانا جنبي اعلانات رمضان ومسلسلات؟ انا مش هقعد مثلا اصلي نص ساعه واحرم الناس التانية مثلا ان هي تتفرج، لا، اعملي الركن بتاع العباده والصلاه بتاعه التراويح بتاعتك في مكان بعيد عن الريسبشن خالص، او مكان بعيد عن غرفه المعيشه اللي فيها التلفزيون اللي هتقعدوا. يعني لو حد بيتفرج وبيتابع مسلسلات وحاجات في رمضان كتير وبرامج وكده. انا مش من الناس دي خالص، بامانه الله انا مش من الناس دي خالص. انا من الناس اللي بعد الفطار ببص بعدها كده بساعه او ساعتين بلاقي السحور جه، فما بلحقش اشوف اي حاجه. لو تابعت مسلسل يبقى خير وبركه، ويستحسن لو ما نتابعش حاجه السنه دي، يستحسن حبه الوقت اللي هنلاقيه فراغ لينا نتعبد احسن. انا طبعا كيوتيوبر فانا عندي ليله تانية، انا عندي ليله تانية جامده بعد الفطار. انا ممكن اكون بصور فيديوهات لليوم التاني، بصور سحور، بصور عندي مونتاج للفيديوهات، فمش هلاقي مكان احلى من كده بقى. اصلي العشاء واصلي تراويحي واقرا اذكاري واقعد اسبح واقرا جزء بتاع القران الكريم. انا بحب اقرا جزء وانا صايمه قبل الفطار، واقرا كمان جزء بعد الفطار. بالمناسبه حطي المصاحف اللي ترتاح لها قلبك. دي ترابيزه كده حطيت عليها مفرش خياميه وحطيت مجموعه من المصاحف. ساعات بيبقى مزاجي يعني جايلي ان انا اقرا في مصحف كبير، كلامه كبير، عينيا وجعاني اليوم ده او مرهقه او تعبانه، فبريح عيني وبريح نفسي، بجيب مصحف كبير. وعندي مصحف عزيز عليا كنت بقرا فيه من وانا في ثانوي وانا في اعدادي في بيت ابويا، لما اتجوزت خدته معايا وطول عمري بقرا فيه، اللي هو الكحلي ده اللي فوق الترابيزه. انا بحبه وبموت فيه، ولما اي حد بيجي لي ضيف انا مش بحب اديله المصحف ده، لاني بحس ان ده حاجه خاصه بيا، انا بحبه، برتاح له نفسيا، وبحب ورقه وبحب كلامه وبحب امسكه، حاسه ان هو ده بتاعي فبحبه. وعندي مصحف كبير اللي بالحامل، وعندي مصحف صغير، ودول مخدتين شلتتين كبار مريحين فايبر كده. لازم ترتاحي وتقعدي في وضع مريح وجو مريح وجو هادي علشان تعرفي تتعبدي صح. ما ينفعش تقعدي لي في هيصه، تقعدي لي في زحمه، تقعدي لي في اصوات مزعجه، ولادك بيتخانقوا مع بعض، بيزعقوا، اعلانات شغاله، تلفزيون شغال، وتقولي انا رايحه اتعبد واصلي التراويح. لا، اختاري اجمل واهدى وانضف واحلى مكان. حطيت اسدالي قدامي وسجادتي وعطرتهم بعطر فيه مسك ولا فيه عود ولا عنبر، وبخري الاوضه كده. وده كان الفيديو بتاعي. رمضان كريم عليكم، ايامكم كلها سعاده، ربنا يرزقكم من حيث لا تحتسبوا، واشوفكم في فيديو جديد كالعاده حلو مفيد. سلام عليكم، باي باي.